تعالوا معنا يا شباب. أولا كل عام وانتم بخير، رمضان كريم، تنعاد عليكم إن شاء الله. هي أول يوم وإن شاء الله يكون سهل على الكل. بعرف إنه مش الكل بيكون سهل عليه صيام رمضان، بس إن شاء الله الله يسهل عليكم كلياتكم. بدنا نبلش اليوم بسلطة فواكه. رح تسألوني أول سؤال، ليش مش عامل قطايف؟ بقولكم أول إشي ليش. هلا غير إنه الفواكه ممتازة إلكم ولصحتكم وكل الألياف اللي فيها والمعادن والفيتامينات والسكر الكوي كله هذا، بس لانه الكل بيعرف انه امه اول يوم ما بتروح بتجيب القطايف من محل القطايف، لانه بيكون اوسخ يوم لكل اللي عم بيقلوا عليه القطايف واللي عم بيعملوا عليه القطايف. فاول يوم بدك تمشيها، بتروح بتاخذ تاني يوم لانك بتكون شاطر وجدع في هالموضوع. فمشان هيك ما بدنا نسوي اليوم قطايف، بس بعدين بنشوف لكم اياها هذيك الثانيه. المهم نبلش اول اشي حبة رمان. عم نفرجيكم هون كيف تقطعوها مشان تقدر تتفتفت بينات اصابعكم بسهولة جدا. بتعملوها على كل جزء مطنبز من الرمانة، وبتحط شرخ صغير صغير وبتطلعه. شوف كيف بيطلع معك، ممتاز. بتطلعهم وحدة وحدة. هلا في ناس بيقول لك يا اخي بدك تقعد تقيمها وحبة حبة. في اكثر من طريقة. امسك هاي وطبل عليها زي تبعون رمضان زمان، بيطبلوا مشان يفيقوهم مشان يتسحروا الناس. طبعا بتشوف الرمانات رايحين يمين وشمال، بس تزبط يعني اذا بتجيب وعاء شوية مدور، مش اشي مخفوص زي هيك. فهاي اول ايش شغلة بنزيدها على السلطة. تاني اشي رازبري او توت العليق، زاكي كتير، لونه احمر، وتنظفه. وثالث اشي بدنا نبلش عليه العنب الاحمر. هلا هل ممكن تبدل العنب الاحمر بالعنب الاخضر؟ رح تسالوني هذا السؤال، اكيد في ناس منكم رح يسالني هذا السؤال. بتقدر، واذا بدك ما تحطه ما تحطه، كل واحد بحط اللي بده اياه. احنا حابين نعمل سلطه هيك بس متجانسه والوانها حلوه، ولما تشوفوها ضيوفك باول يوم رمضان. طبعا ما بعرف مين حدا بعزم اول يوم رمضان صراحه، لانها يعني بتكون الكل بده يدوخ وصعب وصار رمضان وراسي بوجعني. فيعني ما بعرف اذا هاي الشغله بحبوها الستات، يعني يكون عندهم عزيمه من اول يوم. حسب يعني كل واحد وظرفه. المهم بعدين نمشي على اللي بعدها اللي هي فراولة أو الفريز. هاي كل المعلومات عنها، بتحافظ البشرة، فيتامين سين في سي فيها. بعدين نمشي على الموز، وتبلش تقطع فيه كمان. برضو الموز اشي ممتاز، بوتاسيوم وممتاز للطاقة. يعني أنا يعني بعتبره زي وجبة متكاملة حتى المرات لما الواحد يكون جوعان بما تاكل لك أكلة كاملة. هي الموز الهضم، طاقة، بي 6، تفاح. كل واحد باكل تفاح. تفاحة باليوم بتطلعك، ما بتخليك تروح عند الدكتور بيقولوا قال. طبعا هاي بطبقها ولساتني بروح على الدكتور، ما بعرف ليش. بس المهم برضو التفاح ممتاز. برضو ممكن تكون وجبة للي بيكون جوعان، تمسك لك تفاحة بتاكلها، فيها ألياف فيها سكر، بتحافظ على معدل السكر في جسمك. يعني ممتازة كتير كتير. احنا بنحب نقشره لانه القشر عادة بيكون عليه نوع من الشمع. هلا هو في شمع طبيعي وفي شمع اللي هم بزيدوا عليه. طبعا احنا عندنا بامريكا بزيدوا عليه شمع، فمش كتير كويس، فبنحب نقيمه. بس تقدر برضه تحطه بمية دافية وتخليه يدوب عنه، او اذا انت عندك شجرة في البيت برضه بيصير. بعدين عندك الكيوي، برضه بنحب نقشره. يعني صراحة إذا ما بتقشر الكيوي في عندك مشكلة نفسية، إذا بتقدر تاكل قشرة الكيوي مع الشعر اللي عليها. بس يعني الله يوفقك، شو بدي أحكي لك. برضه الكيوي ممتاز للصحة وللبشرة، ممتاز للنوم برضه لأنه فيه بيساعد على النوم، السيروتونين. طبعا مش تفضحنا وتاكله قبل ما تروح على صلاة التراويح، تروح تنايم بعدين بالأخير. بعدين العنب الأخضر برضو ممتاز. زي ما قلت لكم أخضر أحمر اللي متوفر يا شباب تقدروا تاخذوه. طبعا بعرف إنه هلأ شتاء فمش كل الأشياء متوفرة، بس أنتوا بتلاقوه جيبوه وحطوه. وهي هون توت أزرق، طبعا ما في، مش رح نقسم توت أزرق يا شباب، يعني مش منطق. وفي توت اسود، اللي بيعرف التوت في توت اسود وفي التوت العادي اللي احنا بنعرفه، هم بيختلفوا عن بعض. هلا بنجيب برتقانه او برتقاله وبنعصرها. في ناس بيحب يحط البرتقال كمان زي ما هو،
احنا حبينا هون نعصره، بعطيك شوية حلاوة، وهيو مقدم وممتاز وجاهز للأكل. يعني اشي بشهي، ويخليك يعني تكون ماشي لتاني يوم لما يطلع لك القطايف. وصحتين يا شباب.